إخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخوان، بغيتكم تبارطاجيو معايا هاد الفيديو ديال التظلم، قضية التظلم اليوم في الدار البيضاء. أنا صاحب قناة علمي الكتاب، كنت اليوم في شارع أنفا حدا واحد ال restaurant تيقولوا ليه أحمد شافت. كنمشي تما بعض المرات، كنبيع كلينيكس، كنبيع les porte-clés، كندبر على راسي وكنجيب حالاتي. اليوم الإخوان كنت تما كاينة غادي في الشارع، ما عليا ما بيا، عيط عليا واحد المخزني في واحد الصطافيت شيفور، قال لي اجي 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 والله ما تخاف. امني مشيت عنده، قلت لي مشيت عنده، قال لي اطلع اطلع غادي في الدورة وغنطلقوك. طلعت معاهم بهدوء، مشاو بقاو كيدورو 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 شي ساعتين هما كيدورو. دازو عند واحد مول القهوة، قال لي سير جيب لنا القهوة فابور. مشاو خدو ثلاثة الكيسان ديال القهوة فابور، هما ثلاثة الأشخاص، واحد عون سلطة وواحد ضابط ديال المخازنية والشيفور المخزني. طلعوا واحد جوج خرين، بقاو كيدورو بينا كيدورو بينا كيدورو بينا، في الآخر هما اتجهوا بينا نحو واحد المركز. هذاك المركز كيقولوا ليه المدرسة، كيجمعوا فيه المشردين وكيجمعوا فيه المتسولين وتيجمعوا فيه هذوك اللي ما عندهمش العقل اللي يلقاوه في الشارع كيجمعوه، كيدوه لهذاك المركز. هذاك المركز كيقولوا ليه المدرسة، وهي فعلا مدرسة، واني ما بقاتش مدرسة خالية دابا. هذاك المركز فيه واحد الضابط ديال الأمن وفيه شي بوليس كيحتاجوا الناس تما كاينة وكيخليوهم تما كاينة حتى كيطلقوهم. ما علينا، ملي مشينا لهذاك المركز، دخلنا للمركز، ما قبلوناش في المركز، ما قبلوناش في المركز. قلت هذاك الضابط، قلت له دابا انا عيطتو عليا وجيت عندكم وهادي وهادي، حشومة هادشي اللي كديرو فيه، حنا راه ما تنديرو والو من هنا، هذا راه شطارة استعمال السلطة هادي. ويسبني يسبني، قلت له انا غادي ندير بك شكاية عند ال commandant. عزكم الله، جاوبني قال لي سير تحا تو ال commandant. سمعوا داك الضابط ديال الشرطة جا عندو، قال لي ما كنتيش تقول هاد الهضرة هادي، قال لي خصك سير، قال لي هذا بينك وبينو مشكل دي، قال لي l'arrondissement انا ما غاديش نقبلو عندي، قال لي سير مع l'arrondissement. سمعتيه؟ قال لي اش قال؟ قلت ليه راه سمعت واش قال. قال لي سير مع هذيك الكلمة راه ما خصوش يقولها، هذيك ديال تح ال commandant. علينا رفضنا، طلعنا عاوتاني للستافيت، وهداك الشيفور ديال المخازنية ويدير مزيان مع هداك الضابط ديالو، ويقول لي، قال لي غتندم كون عا بقيتي هنايا. فهمت انا ديك غتندم. خرجوا بينا من المركز، مع الخرجة ديال المركز قال لي داك الضابط دور دور انا على اليمين وطلق ليا هادو يمشيو بحالاتهم. قال لي واخا. دورنا لواحد الدويرة خاوية، نزل هذاك الشيفور مخزني باقي عبرهوش، في عمرو ما نعرف شي 24 عام، عبرهوش بين مقاري ما والو، جاي من شي يمشي زاوية جا للدار البيضاء الأنفا، بحال هادوك راه ما خصهمش يخدمو في أنفا، هادوك صيفطو لشي بلاصة اللي فيها حمرن بحالو. نزل ضرب هذاك الدري ولا من السطافيد وشدني انا اللي بغى فيا الخدمة، لان انا هو راس الحرب اللي احتجيت، اللي هو شتف ليا على راسي وشتف ليا على ظهري. ها هو ظهري والله العظيم دابا الا كاع طلوع اخوتي، ها هو كاع طلوع ضاريني. يلاه جيت دابا للدار غادي ندير المساج لعل وعسى نهبط شوية. مشيت بقيت طايح شوية، نط مشيت للكوميساريه تما ديال الصوفي، دخلت عند دوك. الصباط، رحم لي الوالدين، واحد الضابط استقبلني يعني بكرامة. قال لي انت تسناتي يجي هذاك، قال لي ولكن راه ضروري خاصك certificat. قلت له ملي خصني certificat نمشي حتى لغدا ونشوف هاد ال certificat ونجيبها. قال لي واخا. مشيت للمستشفى ديال الصوفي لعل وعسى يداويوني ولا يعطيوني شهادة طبية. قالوا لي ما كاينش لا شهادة طبية لا والو، الا ما عندكش التغطية الصحية ولا ما خلصتيش ما غتاخد لا شهادة طبية، ما غاديش نديرو لك الراديو. حضرت راسي وخرجت وخديت موعد باش عند الطبيبة، حيت ما كانتش هذيك الوقيته، موعد باش نغد ليه اليوم 9 في الشهر، 9 شهر 12، 9 شهر 12، هو دار 9، وين درت مع اليوم 3، درت معايا غدا في هاد الورقة، هي راه مكتوبة rendez-vous غدا على الصباح باش نمشي ندير شهادة طبية، ولكن غنمشي بلا فلوس، ويديروها ليا هي ديك ما داروش ليا، غنرجع بحالاتي. المهم من هاد الفيديو كله كنتوجه بهاد الفيديو المسؤول الأول على القوات المساعدة، المسؤول الأول المباشر على القوات المساعدة، خذ لي حق يا أخي، خذ حقك في هذيك الكلمة. ملي قلت لي غادي نمشي للعمالة نشكي بك للقبطان، وقال لي سير فتح، وهذاك الضابط الشرطة راه سمع وسمعو وقال لي اللهم سيدي خذ لي حقي الله يكثر خيرك، راه بقى فيا الحال، بقى فيا الحال، في عمري 67 عام. ومشيت للمسيرة الخضراء، أنا هو أصغر واحد مشيت للمسيرة الخضراء، أنا هو أصغر واحد مشيت للمسيرة الخضراء في عمري 17 عام، وعندي un bon niveau، عندي قريت فوق الباك عامين، وحصلت على دبلومات، عندي عدة دبلومات، ولكن رجعت الله ما سهلش الله في الدنيا، ما بغاتناش الدنيا. المهم دابا أنا مزاوك فيك، مسح ليا دموعي مسؤول على المخازنية. أنا كنتوجه هاد المسؤول ديال المخازنية، ما باغي ندوي مع مهيدية، ما باغي ندوي مع ولي الأمن، ما باغي ندوي حتى مع شي واحد، بغيتك حتى تاخد ليا حقي. مسؤول ديال المخازنية، لأن كنعرف المسؤولين الكبار ديال المخازنية، كنعرفهم بأنهم رجال ونفس، ما يبقوش هادشي يوقع ليهم في الجهاز ديالهم. هادشي اللي غادي نقول، غادي نتقدم بشكاية لوكيل الملك وما نسكتش على حقي. واخيرا الاخوان الله يخليكم بارطاجيو هذا الفيديو باش يوصل لهذا المسؤول. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.